السؤال اللي كلش مهم. جواب، يلا. اذا فد يوم ترجعين بالعراق، هم لك نية تتزوج عليه؟ يا عمر، غيرة الحب مالي، القلب مالي، الروح مالي، يا وجه القمر، اتخبل. اتخبل. يعني ما بصراحة. تتزوج، تحبيني وما لا، هو تتزوج. المخبل كل شيء يسوي يا عمري. زين اللي قلت لي من هسه، زين اللي عرفنا منه يراد يحب المشاكل. انا ابدا ما احب اسوي مشاكل. يا عمري، مخبل. يعني شنو؟ من هون شو 10 تريدين؟ سنين كمان تشيلين الفكرة من بالك على مود ترجعين. شيل okay. الفكرة من yes، هذا بالك. هو. احلالك. انت جبتي المشاكل على نفسك، انا ما حبيبي، انا ما جاي أنا سألت مشاكل يا عمري. غير اللي عنده تتخبل. بس انا اريد اخاف الخبل مالتي يروح بفد مكان، خليه يخبل بالبيت احسن، على مود ما يدمر منه. يا عمري، اللي عنده هالوردة يعني وين؟ يعني شم ورد أنت اللي غيره حكيت يعني يا والله ما حبيبي. اعرف. مو انا اللي حكيت، انت اللي تقولين. ام ايان، انت تدرين انه انت روحي. بعد مره، بعد مره. ام ايان. احسن ما تقولين بعد حبيبي، احسن أم أيان. هسه شنو يا الدور؟ حتى عم حبيبي ام ايان، حبيبي ام ايان. لا لا، بطلتي كل شيء، الحبيبي حبيبتي، قولي يا ام ايان احسن. يا عمري. ها يا عمري. انا وياك يعني حبنا شو؟ يعني اقوى من هاي الامور والمسميات. والله. يعني اكثر من واحد مسجلك وجه القمر. أو wow. هسه لو وجه القمر بيه مجال، هسه غير يغيب بالليل. المود خلصيني تحتها، اهم شيء يغيب بالليل. هشام، شنو؟ شلون يغيب بالليل؟ انت بالله اني أنت أنا اللي قلت لها. الشمس. أنا جاي أفكر. الشمس يجي. شوفوا، هاي على مود الدليل اللي اريد اقول لكم انه هاي الانسانه يطلع. تسولف بدون ما انت اللي حكيتي، حتى تريدين تذبيها فوق راسي، هم غلطان هم ما غلطانه مسلمه، هسه ايش حكينا؟ هم غلطتي بالحكي، هم قلتي لي انا اللي غلطت مو انت، بسببي كل شيء، بسبب أنا أريد سارة. أختبرك. والله كل شيء بسبب مهما مالتي. كانت الادله انكر. هاي شنو هسه؟ ترجمي لي. لا، ما ترجم لك هسه. لا، المهم طبعاً. ساره، والله العظيم يعني انت شايفه هذا ال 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 شو ها، يلا مشي الماشين ماكينة، يلا دق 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 دق، شو اسمه هذا اللي تخيل اللي تمشون بالعراق هذيك علست مثل الكاسيت، لازم واحد يدقني بظهري او يقلبه. خليني أدق. لا لا، شو اسمه هذا مثل ال bicycle اللي تمشون بالعراق، شفت ماكينة صغيرة هيجي، هاي شام. تيك توك. ها، تيك توك، هذا تيك توك، تك دق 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 دق، دلكته هيجي تيك توك. والله بس نروح والله للعراق. أحلى شيء. الا لا. بدي أجرب هذا، صار بالتيك توك أصور، بدي أمشي دق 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 بالتيك توك. والله العظيم بس ارجع للعراق الا اركبك توك توك اسود بوي اسود. تخليه يعني هيجي على ال service. اي يعني والله. كل والله ما توك أريد توك أروح، وين ما ونعلق أريد أروح اغاني. بالتيك توك في اغاني ها؟ تحبين في ال air conditioner. اي. هذا موجود. بالهواء. التبريد، ما التبريد رباني هو موجود، زين. نعم. يا عمري، هسه عوفنا من هاي التوك توك. هيك احط لك توك توك وازينه كله وريد، زين. wow. واحط لك اغاني بيه ونروح انا وياك. ونمشي romance، وين نروح؟ romance. بالتيك توك نقدر نسوي من كربلاء لبغداد مثلا؟ لا، ليش؟ بعيد ها؟ بعيد، كلش بس بعيد. بالداخل بغداد. اي، لا، هو مو كلش بداخل، بس بالقطوعات. Okay. افتهمت القطوعات شنو؟ عادي، فهمت فهمت. okay، ان شاء الله بس ساره، انت ليش عيونك يتقلبن؟ شلون يقلب؟ ساره، يعني الا تتعاركين؟ يعني ما اتحرك، جاي اسالك بس شنو رايك بالتيشيرت مأمل الحمار الوحشي؟ ساره، يعني انت اذا ما لقيتي واحد تقلدين عليه تقلدين على نفسك. نفسي. هذا الجانب اللي ما يعرفونه عن ساره. هذا هي هاي اللي المشكلة. حمار الوحشي، شو اسمه هذا، حمار احمر. هسه لو انا قايل لك شاضشتي؟ طبعا اذوج، ليش انت تقولين؟ اقول لنفسي. زين، انا اقدر اقول هذا مال المساجين؟ ايش قد حكموا عليك؟ لا، مو هيك. جيب لي سجاير. جيب لي ستيك كبيرة مال الجيجاير، وجيب لي حابة لمدة أحب أكل بالسجن. لا حبيبي، لمود انت ما مو جاي تباوعين فيلم. غير بالسجن شو يسوي واحد؟ شو يسوي؟ احنا هناك يلعبون دومنا. دومنا نلعب دومنا، نلعب كل شيء، نلعب بالورق. والله. أي شيء. زين قمت تفرقين بين الدومنا والدوم. والله عمي زين. طبعا. قبل كنت تسميهن اثنيناتن سوا. دولمة، ايه صح، بس تعلمت صارت اقوى، مو؟ والله بصراحة حاليا انت انه بالعربي ما شاء الله عليك، تبارك الرحمن. عن الحسد. قوم هشام. عن الحسد، زين. ما في غيرك حسدني، وهكذا الله ما في غير زوجي حسدني بكل شي بحياتي، والله العظيم اخاف اقول شي زين صار بحياتي، ثاني يوم انقلب الدنيا بيا. ما في غير عين الحسد مالتك، بسببك يا هشام. شكو؟ حتى جمالي حسدتي، كل شيء. ليش هيك وياي ساره يا معودة؟ والله اني جاي اقول لك الحقيقة. انا حسود يعني؟ والله. والله شنو؟ حسود؟ انا حسود؟ انت ليش تاخذين كل شيء جد؟ جد يعني جد، مثل ما انت تمزح وياي انا.